معتصم النهار صديق سابق او صديق حالي؟ صديق حالي. حالي. ليه مع سابق؟ ابتسامة. ليه سابق؟ بعدكم اصحاب؟ صديق حالي ويسكن منطقتي، نفس المنطقة ساكنين. عم تروحوا على الصيد وعم تتلاقوا؟ لا والله لا، قلت لك اني بالفترة الأخيرة سبب انشغالي اني اعتذر من كل الأصدقاء والأصحاب، قطعت عليهم، قعدت عليهم شوية في كم موضوع شخصي خلاني ابتعد، ولكن هسه انا راجع بقوه. يلا يا ميت، اهلا وسهلا. موضوع شخصي شو؟ شخصي. حب وهيك؟ لا شخصي. لا؟ اوكي. صورة. نصيف زيتون زميل منافس فقط او زميل وصديق؟ زميل وصديق. صديقك بعده نصيف؟ نصيف طيوب وشاطر ونفسيته طيبه. وفنان جرب عمل كذا اغنيه عراقيه حتى يقدروا يفوت على السوق العراقي. ما زال صديق وزميل، ليه ما لحنت له اعطيته اغنيه؟ قلت له تعال يا اخي هاي غنيه. من عيوني ان شاء الله. ان شاء الله. اوكي. طالما الديو ما زبط بلكي بتزبط مطرب وملحن. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. شو مطرب ملحن او مطرب؟ الاثنين. الاثنين سوا؟ ايه عيوني الهم اني اكيد. يا عم يا عم. طيب بعد البريك رح كمل انا وياك. في شيء زعجك بالاسئله؟ لا يجننون. بعد البريك رح بلش الاسئله. يلا جاهز؟ جاهز. يلا. انا على طول جاهز. فاصل. بعد الفاصل النجم العراقي العربي سيف نبيل مثل ما ولا مره شايفينه. عبر LBC متابعين حلقه اليوم من المجهول مع النجم سيف نبيل. اهلا وسهلا فيك عن جديد سيف. يا اهلا. اول بارت ما زعجتك بالاسئله؟ لا ابدا. هلا I'm ready. ما كثير رايق كثير رايق. حنعصب عنك. سيف بس قول سيف نبيل، قول اغنيات ضاربه، ارقام على البلاتفورمز كلها، يعني بنقول 100 مليون 200 مليون 300 مليون، يعني ارقام ما فيك تعدهم. قد ايه بتعني لك الارقام؟ nothing. ما بتعني لك؟ لا ما بيعني لك تنزل عمل يعمل ملايين مشاهده؟ مش اليوم الارقام هي دليل نجاح الفنان او لا؟ ليه نرجع على في فنانين كبار بينزلون اغاني بتضرب معاهم وهذا بس ما عليها ارقام عاليه، شو معناهم فاشلين؟ اكيد لا. اليوم الترند ما بتقول انه حتى تكون ناجح لازم تعمل ارقام على اغنيه تنسمع، اغنيه العالم تحبها بغض النظر عن ارقامها، فهاي تحسب للفن. طيب ليش الفنانين اليوم عم بيتهافتوا لشراء الارقام على اليوتيوب حتى نقول انه نحن جبنا ارقام؟ كيف شراء ارقام على اليوتيوب؟ ما بتعرف؟ علمني. ما بتعرف؟ علمني خلي اشتري. لا في كثير ناس بيشتروا ارقام على اليوتيوب. بقد ايه؟ بكم؟ بكثير. بكم المصاري؟ يعني بعتقد المليون حقه شيء 2005 3000 حسب من اي شركه عم تشتريهم. $2500. المليون والله يعني هاي بدك تشتري 10 ملايين فيو. 10 ملايين فيو يعني $25,000. ليش؟ مش هي دليل نجاح؟ ما عندي اغاني مثلا جابت مليون يعني. ما عم بقول انت مثلا، ما انت قلت لي ما تشتري ارقام، انت وجهت لي الكلمه. لا انا ما قلت لك انت تشتري ارقام. لا قلت لي. لا انا قلت لك ليه الفنانين بيتهافتوا يشتروا ارقام؟ ايوه بعدين قلت لي انت ما تشتري، ما بعرف اني هالموضوع هذا. انا ما قلت لك تشتري ارقام. اوكي مثلا. انا بعرف ان انت ما بتشتري ارقام. تمام. يعني هو ما في كثير فنانين ما واصلين مليونين. شو معناها عندهم؟ مليونين يعني منيحه الغنيه بس انه مش مسموعه مش ضاربه. لا هو الواحد لو يدفع من دم قلبه يعني يسوي مليون مشاهده ويجيب لها $4 مليون. انتبه ايه لا لا ما هن بس تصل انت لل 100 مليون مشاهده ما راح تدفع 100 مليون مشاهده. هذا حكي ما في فنانين بيشتروا ارقام؟ في كامبين، في جوجل ادز. شوف في اعلان، اسمح لي، في اعلان اي شركه عالميه بالعالم تعمل اعلان لمنتوجها حتى تسوقه لا ينسمع للعالم بشكل اسرع. اوكي. يعني مثلا هي نجاح الاغنيه هو نجاح واحد، ما يقبل القسمه على اثنين. هذه الاغنيه خلي نفرض قوتها 50%. اوكي حلو.
راح توصل 50%. الفرق وين؟ الفرق توصل هاي ال 50% بعد 8 شهور ولا توصلها بعد 5 شهور. اوكي، هيدا جوجل ادز بلعب. فهذا انه انت تسوي اعلان لهذه الاغنيه، تطلع مثلا بس تفتح خلينا نقول يوتيوب، بيطلع لك انه في اغنيه جديده لسيف هذه نبيل، جديده لسيف نبيل، هذا اعلان. اوكي، تسويق، فهذا يساعد على انتشار الاغنيه، ولكن هي الاغنيه اذا تنجح صح فتنجح ب اورجانيك لحالها. اكزاكتلي. طيب سيف، اليوم بشوف الفنانين عم يتنافسوا مين عنده اكثر سبسكرايبرز، مين عنده اكثر على الانستغرام، مين عنده اكثر على اليوتيوب. انت ابدا ما بيعني لك الموضوع هيدا؟ لا ابدا ولا شيء ابدا. الحمد لله عندي ارقام حلوه اني، ولكن ما بيعني لي. ما بيعني لي ابدا، بحيث مره من المرات انعرض علي ديو مع شخص فنانه وفنانه بدون ذكر اسماء. اوكي. عندهم فولورز اكثر من عندي يمكن ب3 مرات. بس ما معروفين. مش معروفين، ما خص بالفن. فقلت لهم كيف اني اسوي اغنيه مع هذا الشخص هو ما معروف ولا خاض التجربه اصلا يعني. مو عنده. قلت لهم حبيبي اللي عنده في 1000 واحد عنده ب1000 طريقه. هيدا هي. انتبه، انت دا تحكي النجاح الاغاني والفيو على الاغاني غير الفولورز يعني كلهم مثل بعض يعني. لا اليوم ابدا. سؤال، اليوم اذا سيف نبيل عنده مئات ملايين الفيور شيب على اليوتيوب، وعنده الملايين على الانستغرام، وعنده ارقام، يعني مش بيغلى سعره بالحفلات؟ هذا جهد سنين. مش هيدا كله ريليتد لبعضه؟ على فكره ابدا، بالحفلات ما لهم علاقه بالانستغرام. في فنانين حتى ما عندهم انستغرام، ما خصهم. متعهدين الحفلات همهم نجاح الفنان واسم الفنان والاغاني اللي يطرحها الفنان. ولكن قبل كل شيء هو اسم الفنان. فنان بس يوصل مرحله الكلاس اي، لا، قليل كثير حتى نشوف فنانين بيجمعوا الاثنين. يعني رح ارجع اكمل لك، نشوف شو بده الرئيس. تفضل. يا الله كمل اذا بدك كمل. رح كمل. اسمعني بس لو سمحت لاول مره. بالحياة في قصص بنسمع عنها من وحي الخيال، وفي قصص حقيقية محفورة بالتعب والإنجازات والنجاحات. قصص بتشبه الأساطير. نجومنا هن الأساطير اللي حلقوا بسما الإبداع، لمعوا بأعمال خالدة، وحولوا مسيرتهم لحكاية بتنحكى للأجيال على مسرح واحد. ذا ستيج بموسمه الثاني مع كارلا حداد الجمعة 8:30 المساء على LBCI. تفضل. قليل الفنانين بيجمعوا شغلتين، بيجمعوا نجاح بالارقام على البلاتفورمز، على السوشيال ميديا واليوتيوب، وبكون شباك تذاكر بنفس الوقت. يعني في ناس كثير بينزلوا اغنيه بيعملوا مئات الملايين على اليوتيوب، بيروحوا بيعملوا حفله بيجيبوا 5. مين عم تلطش؟ نعم، مين عم تلطش؟ عم بحكي انا ثاني منين اتلقاها؟ من رجال منك. صرنا اثنين. تفضل، شو عندك؟ هالمرة عم بلطشوا إله يا سيف، مش لإلك. انا بعرف. ما انتوا اثنيناتكم توصون بعض وبالاخر تجي من يمنا الوسط. خليني اقول لك شيء، سيف ما بيحب يحكي بالفلوس وبتفهمه وبعرف، بس خليني انا خبرك انه اسم الله عليه طاير، واللهم لا حسد واجر وفيلا. فالحمد لله الحمد لله. وطياره خاصه قريبا واللي بدك. لا الله اللهم لا حسد. اللهم لا حسد. بعت لك هديه صغيره. حلو. فيها سؤال صغير. السؤال لطيف مثلي، قديش انا لطيف؟ السؤال لطيف. انت كثير لطيف. انجوي ات. تفضل يا ريفا. هديه فيها سؤال لطيف. في هديه؟ ايه فيها سؤال لطيف. والله تسلمون. تفضل. يا رب. ما تصدق كثير انه لطيف لانه منه لطيف. شو السؤال؟ يقول تفوقت على كاظم الساهر وصرت تنسمع اكثر منه. فرجينا شو الصوره لو سمحت. على شو اعتمد؟ لا الصوره. هذه الصوره.
تفضلها انت، خذها. هيدي انغامي، احصاءات رسميه لانغامي نعم. لعام 2023. الاكثر استماعا من نجوم العراق هو سيف نبيل، بالمركز الثاني كاظم الساهر. نعم. تفوقت على كاظم الساهر؟ لا يا عمري لا، لا ما قلت لك الارقام ما لها علاقه والله. بس هي احصاءات شركه عالميه، ألف شركه الحمد مهمه لله، كثير ألف الحمد بالموسيقى. لله والشكر على النجاح اللي أنا أقدمه، وعلى إيمان هذه الشركات بي، وعلى حب الناس إلي ويسمعوني. ولكن كل الاحترام للأستاذ كاظم الساهر، ما حد طبعاً. يقدر اللي قدمه للوطن العربي كله من أخلاق، من فن. صار أستاذ وصار قدوة طبعا صراحة. طبعا. فأبداً ما في أي مقارنة بين فني وبين فن كاظم الساهر. كل واحد يسلك طريق مختلف عن الآخر، وكل واحد يقدم فن مختلف عن الآخر. إن شاء الله رب العالمين يوفقنا نوصل اللي هو وصل له بمجاله وبفنه وبطريق فنه. بهيدي الاخلاق اللي عندك اياها رح توصل على الاكيد. إن شاء الله يا رب. سيف، إن شاء الله. سيف بدي استثني